كم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم، إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي يا خير عون كان لي عند المحن، أنت يا من تملكين جنة تحت القدم. كل ألفاظ لساني كل شكر قد رهن، اجمعوا كل المعاني من عراب أو عجم، لا توافي شكرهن. بسم الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم على اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله، اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ زي ما انتم شايفين الشتاء جاب خيره وجاب حلاوته وجاب كل حاجه حلوه وما شاء الله اهوت، يعني من خيرات الله عز وجل. اللهم دمها نعمه واحفظها من الزوال. ايه ده يا بنات؟ دي الحلبه مفيده جدا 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 ما شاء الله. انا جايبه كميه، طبعا ما صدقت ان انا لقيتها زي ما انتم شايفين اهوت. جايبه كميه يعني جايبه ما شاء الله ب5 جنيه حلبه حلوه زي الفل. تمام. الحلبه مفيده جدا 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 للطيور، خاصه الفراخ البلدي والبط والوز. تحفه تحفه بجد. طبعا دوسي منها في كل حاجه، يعني ممكن تحطي منها الحمام كمان، بتبقى مفيده جدا طبعا لان هي في فيتامين ب، وفيتامين ب ده مسؤول عن التغذيه، فبيغذيهم قوي بينميهم قوي، يعني تعتبر بسم الله ما شاء الله كانك بتديلهم حافز كده، نمو غذائي تماما مفيد لابعد مدى. ده بالاضافه للتغذيه. بالاضافه لايه كمان؟ الحلبه دي ممكن تسلقيها ماشي، وتحطيها يعني ميه مغليه كده وتحطها فيها وتشربي لهم الميه بتاعتها كانها حلبه حصى، زي الحلبه الحصى بالظبط. الحلبه الخضراء ممتازه كمان لانها بتحتفظ بالزيوت الجباره اللي فيها. طبعا بتبقى لسه برونقها، لسه بخيرها، لسه بكل حاجه. الزيوت ما بتتجففش، لا دي بتبقى كويسه جدا. عشان كده قطعي الحاجه وحطيها على طول. تمام. عودي نفسك على كده، قطعي الحاجه وحطيها على طول، ما تستنيش عليها وما تستنيش اما تتاكسد. تمام. وتضيع الفايده اللي فيها، وما تستنيش لما هي تسود منك والحديد بقى يضيع والكلام ده، لا خالص. وقت ما تيجي تحط لهم الاكل حط لهم الحاجه. بس نطلع حزمه النعناع كده لان طبعا جايبه نعناع لازم اساسي، والنعناع بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهوت حلوه قوي. ده للشاي. تمام. الحلبه مسؤوله عن ايه كمان؟ الحلبه لو عندهم البرد الفظيع اللي احنا فيه ده بتبقى حلوه قوي، بتجلي الصدر زي ما نقوله، بتنضفه تماما من الحشرجه بقى، من الخنفره عندهم وكل حاجه. تمام. تاني حاجه وده المهم انها بتدفيهم. تخيلوا اقسم بالله بتدفيهم، يعني تتعامل كده بتحط لهم الميه بتاعتها دافيه لو عايزاها كتدفئه، لو انت عندك الجو ساقعه او ما يدخلهمش شمس او الكلام ده. كل واحد طبعا ادرى بالجو اللي عنده. انت بتحط لهم في ميه مغليه وتيجي نشلاها القطعه دي، بتحطها لهم على العلف، والميه نفسها بتحطها لهم على ايه؟ على تحط لهم كشراب عادي. تمام. بتدفيهم كويس قوي قوي. يا سلام بقى، يا حبذا لو تحليها بالعسل الاسود، بتبقى غنيه جدا فيتامينات مع حديد مع بوتاسيوم مع كل حاجه. بتعمل لهم كده كانك يعني علفاهم علفه بنت ناس، كانك مزغطاهم زي ما بنقول كده. لا هي بجد حلوه جدا، سواء للامراض التنفسيه او للامراض المعديه، برضو بتنظف المعده. محفز تماما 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 للخصوبه عند الحمام. يعني بسم الله ما شاء الله بجد جميله جدا. انا كنت عامله فيديو كتير قبل كده عنها وعن فوائدها، بس ما يمنعش ان انا اعمل تاني لان هي بجد ممتازه. لو لقيتي بس حزمه حلبه هاتيها، هي بجنيه ماشي. تمام. وممكن تحطها على العلف عادي او تغليها لهم عادي برده وتحطها زي الشاي الكشري كده. ايا كان بقى انت عندك الوضع ايه، حابه تحطها لهم مع الاكل عادي، مش حابه لو لقيتي كميه زي دي هتقطعيها كلها ماشي وتحط لهم. بس انا هقطعها لسبب، لان مش عايزاها تبات لا تدبل، ولا في نفس الوقت ان انا اقطعها وتتاكسد معايا وتسود والفوائد اللي فيها تضيع. تمام. انا ان شاء الله هقطع الكميه كلها ونشوف الدنيا فيها ايه. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله قطعتها بقت زي الفل اهو، لسه متقطعه طازه، عشان كده هندخلها لهم على طول. ومسكت ده بقى عشان ايه؟ معرفتش اسلك فيه، فقلت ده هخليه اغليه يعني ليوم تاني بكره ان شاء الله، يبقى كده استفدت يومين. طبعا دي فيها الجذور وفيها برضو في نفس الوقت الحلبه، فده اعمله لهم شراب، وده تبقى وجبه حلوه جدا. تمام.
يا حبيبات قلبي، وزي ما انتم شايفين ما شاء الله خلطتها على العلف وبقت زي الفل اهوت، والميه كمان عملتها لهم وحطيت لهم شويه كده، وبكره ان شاء الله اعمل لهم بقى هغليها، يعني هحط لها على شويه ميه مغليه وابقيها للصبح. ماشي تمام، مش هسيبها برده تتاكسد اللي هي الجذور دي لان انا مقطعاها، بس كل اللي انا هعمله ان انا هغليها وابقيها للصبح عشان تبقى وجبه تانية، يبقى استفدت منهم هما الاثنين. وادي بسم الله ما شاء الله اهوت الحاجه زي الفل. شايفين حتى الزيوت ما شاء الله طالعه منها ازاي، مفيده جدا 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 للتغذيه وللنمو والتعليف والتسمين وكل حاجه. افضل حاجه ان انت تحطي الاكل على جوه زي ما قلت لكم. بسم الله ما شاء الله، شايفين بيتلف حواليها ازاي، لان انا طبعا لازم اكون مجوعاهم شويه ساعه او ساعتين. وبعد الشغل باجي باكلهم الصبح قوي، وباجي بعد الشغل باجي بحط لهم، بكون جايبه الحاجه معايا او عندي حاجه في البيت، يعني لازم تديهم مساحه بس ان هم يجوعوا عشان يعرفوا ياكلوا ويستفيدوا من الاكل بكل غذاء. الحاجات دي مفيده جدا، والشتاء جاي بخير، وزي ما قلت لكم زي ما عودتكم ان شاء الله هنتواصل فيديوهات جديده وجميله زيكم. اي حاجه تطلبوها انا عنيا ليكم بقدر المستطاع، انا بعمل لكم كل الفيديوهات اللي انتوا بتحبوها. جزاكم الله كل خير عني وعن السؤال عليا، واسالكم الدعاء ليا في ازمتي في تعبي دي، وجزاكم الله كل خير. بحبكم في الله، والسلام عليكم. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعايا ولك